السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من قناة كروشيه مع رندا. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة، وغرزتي النهاردة اسمها غرزة قدم الطائر، لأن هي بتشبه كتير قدم الطائر. زي ما احنا شايفين الغرزة بتاعتنا بيكون ده طبعا شكلها وصورتها بتشبه بالظبط رجل الطير وهو ماسك يعني جذع شجرة أو واقف على حاجة بصوابعه الرفيعة الصغننة دي. الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كمان هنشرح مع بعض الباترون بتاعها، عدد سلاسل البداية. اول حاجة طبعا بنقولها في الباترون الخاص للغرزة بنقول عدد سلاسل البداية اللي ممكن نبتدي بيها الغرزة بتاعتنا، وهي بتكون من مضاعفات رقم 4، وبعد ما بنضاعف رقم 4 لغاية ما بنوصل للمقاس اللي احنا محتاجينه بنزود كمان 3 سلاسل، ودوت بيكون العدد بتاعي مظبوط. بنزود كمان بعد ال3 سلاسل دول كمان 3 سلاسل. طيب ليه يا رندا ما قلتيش مضاعفات رقم 4 زائد 6؟ ما قلتش مضاعفات رقم 4 زائد 6 لاني انا لو قلت كده انتوا هتعتبروا ان العدد دوت هنشتغل عليه من تحت، لكن احنا طبعا بنقول مضاعفات رقم 4 وبعد كده بزود 3 سلاسل. العدد كده بيكون هو القاعدة اللي بشتغل عليها، اما ال3 سلاسل اللي بزودهم بعد كده فبيكونوا ارتفاع عمود بلفة وبعتبرهم عمود بلفة، اذا دول مش من القاعدة بتاعتي. لكن طبعا ممكن نقول مضاعفات رقم 4 زائد 6، بس لو هتفهمي ان طبعا ال3 سلاسل الاخرانيين هيكونوا معاكي اول عمود في الشغل بتاعنا. طيب في البدايه نقول بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين احنا قلنا طبعا عدد سلاسل البدايه بتكون مضاعفات رقم 4 زائد 3 بالاضافه ل3 سلاسل الارتفاع اللي هم العمود بلفه الاول. اول حاجه عندنا هنا بيكون عندي الشكل الدائري او الشكل البيضاوي دوت المفرغ، بيكون عباره عن ايه؟ بيكون عباره عن غرزه السلسله، ده رمز غرزه السلسله في اي باترون مكتوب. تاني حاجة غرزة العمود بلفة بنستخدمها، وهي طبعا الرمز بتاعها زي ما احنا شايفين شكل حرف التي اللي هي الواحد ده اللي واقف، تكون شرطة من فوق ونازل منها واحد وعليها لفة مايلة. عدد اللفات بيقول لي ان اذا كان العمود دوت بلفة او ب2 او ب3 او باكثر. هنا عندي اللفة المايلة على العمود واحدة بس، اذا هو بيستخدم هنا في الغرزة دي عمود بلفة واحدة. لو جات لك لفتين يبقى عمود بلفتين، لو جات لك 3 او اكثر يبقى العدد اللفات هو عدد العمود بتاعي. تاني حاجة احنا عندنا هنا طبعا عمل عدد سلاسل البداية اللي هو مضاعفات رقم 4 وزود 3 سلاسل وبعديهم 3 سلاسل، واعتبرنا ال3 سلاسل الاولانيين عمود بلفة عندي. ساب 1 2 3 4 سلاسل. وليه ساب رقم 4؟ لان هي طبعا اللي المفروض ان انا ارتفعت منها ال3 سلاسل دول. راح لرقم 5 واشتغل عمود بلفة واحد، وبعد كده رقم 6 عمود بلفة واحد، اخد سلسلة من فوق ساب سلسلة من تحت زيها، وبعد كده على ال3 فراغات اللي جايين اشتغل 3 عمود بلفة، سلسلة من فوق وساب زيها واحدة من تحت، 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، وما ننساش السلسلة اللي بناخدها فوق بنسيب واحدة زيها تحت. 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود. زي ما ابتديت ب3 عمود بختم ب3 عمود. رجع السطر اللي بعده كله اعمده ما فيهوش سلاسل خالص. ارتفعنا 1 2 3 سلاسل واعتبرتهم فوق العمود الاخير دوت عمود اول، وبعد كده اشتغلت فوق كل عمود بيقابلني او كل فراغ بيقابلني اشتغلت غرزه عمود بلفه بما فيهم طبعا فراغ السلسله. يعني انا هنا لو ناخد بالنا فوق السلسله اشتغل عمود بلفه لغايه ما بخلص الراوند بتاعي كله او السطر بتاعي كله بغرزه العمود بلفه. رجعنا السطر اللي جاي وناخد بالنا كويس جدا من السطر اللي جاي لان هو اللي هيديني التشكيل او الشكل بتاع الغرزة بتاعتنا النهاردة. برتفع كام سلسلة في الراوند دوت؟ برتفع 1 2 3 4. ال3 الاولانيين منهم بعتبرهم عمود بلفة، والسلسلة الرابعة دي المسافة ما بين العمود ده وال3 اعمدة اللي بروح اشتغلهم بعد كده. طيب انا اخدت 4 سلاسل، سبت من كام من تحت كام؟ طبعا اول عمود من تحت انا اشتغلت عليه ال4 سلاسل، هسيب تاني عمود وزي ما احنا شايفين اهو تالت عمود، وباجي عند العمود اللي هو رقم 4 بروح اشتغل 1 عمود 2 عمود بس. شايفين بقى العمود رقم 2؟ يعني شايفين الفراغ اللي هو بعد 3 عمود انا دخلت في الفراغ دوت اللي ما بين العمودين اللي هو رقم 3 ورقم 4 عفوا، اشتغلت عمود، رجعت اشتغلت عمود بس عمود ساقط. يعني ايه يا رندا عمود ساقط؟ هنشوف دلوقتي في الشغل. يعني العمود بتاعي ما اشتغلتهوش على العمود اللي تحته على طول، اشتغلته على السلسله اللي تحت منه، يعني اللي تحت العمود. هننزل بقى بعمود ساقط لغايه مكان السلسله ده، نرجع نشتغل عمود ثالث بس في الفراغ بقى اللي هو بعد العمود رقم 4. يعني انا اشتغلت في الفراغ اللي قبل العمود رقم 4 عمود عادي في نفس الفراغ ده، وعمود تاني اللي هو طبعا في الفراغ اللي بعد العمود رقم 4 بالاضافه طبعا للعمود الساقط بتاعنا. رجعنا من فوق اخدنا سلسله
هنسيب كام بقى؟ 1 2 3، واروح للفراغ اللي بعد رقم 3 اشتغل عمود عادي في الفراغ ده، وارجع عمود ساقط على السلسلة اللي تحت هنا، وارجع عمود على الفراغ اللي بعد رقم 4، نرجع تاني ناخد سلسلة من فوق، وهكذا نسيب 3 أعمدة ونروح نكرر نفس الخطوة بتاعتنا لغاية ما بنوصل لنهاية السطر. باخد سلسلة وعمود فوق تالت سلسلة ارتفاع موجودة عندي. ارجع اكرر بقى، لان انا هنا بكرر ايه؟ بكرر السطر رقم 2 ورقم 3، 2 و3، 2 و3 على مدار طبعا الارتفاع بتاعي كله. ارجع ارتفع 3 سلاسل واعمدة على كل الفراغات اللي بتقابلني، ارجع 3 سلاسل، وهروح بقى فين؟ هننزل عند السلسلة اللي احنا كنا واخدينها تحت، وبعد كده هنزل عليها بعمود ساقط. يعني دايما مكان السلسلة بنزل بعمود ساقط في العمود، وبعد كده بسيب طبعا زي ما احنا شايفين العمود رقم 2، بروح للفراغ اللي بعده واشتغل عمود واحد بس. هاخد سلسلة واسيب من تحت 3 أعمدة او 3 فراغات. في الفراغ اللي هو اللي ما بين الثالث والرابع بشغل عمود، وبعد كده عمود ساقط على السلسلة، وبعد كده عمود عادي على الفراغ اللي بعد بقى الرابع. لان بصوا 1 2 3 وده بعد الرابع اهو. سلسلة ناخد 3 أعمدة ومنهم واحد ساقط، سلسلة 3 أعمدة، سلسلة 3 أعمدة، لغاية ما بوصل إلى نهاية الراوند بتاعي. بشغل زي ما احنا شايفين، بصوا اهو زي ما انا اشتغلت في البداية بشتغل في النهاية. عمود بعد الفراغ رقم 3 اللي هو ما بين العمودين دول، التالت والرابع، بعد كده عمود ساقط على السلسلة اللي تحت دي، وبعد كده عمود على تالت سلسلة ارتفاع. نرجع بعد كده هنرتفع 3 سلاسل ونشتغل أعمدة على مسافة السطر بتاعي كله، وهبص الاقي نفسي وصلت فين؟ هبص الاقي نفسي وصلت في نفس المكان اللي انا كنت بشتغل فيه، اللي هو طبعا ايه السطر الاول. بصوا هتبصوا تلاقوا ايه المكان اللي فيه السلسله دي اهو، هتلاقوه هو اللي فيه السلسله اللي في السطر الاول. يعني بكرر السطر الاول. نبدا بقى نكرر بقى الخطوات بتاعتي كده، وخلاص احنا عرفنا تلقائي ريدي ان احنا مكان السلسله هو اللي بيكون عندي مكان العمود اللي هو الساقط اللي هو دروب ستيتش بتاعنا. نكمل بقى الشرح بتاعنا عملي. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل عملي. رجعت لكم تاني، وزي ما اتفقنا مع بعض الغرزة بتاعتنا بتكون افضل وشكلها احلى لو اشتغلناها باكتر من لون. ممكن نشتغلها بلون واحد بس مش هتبان شكل الغرزة معانا، وممكن نشتغلها بلونين هتكون طبعا واضحة، بس انا افضل ان هي تكون باكتر من لون. قبل ما نبتدي نقول شغلنا، لان كتير من البنات بيسالوني يا رندا طيب الغرز دي ممكن نعمل بيها ايه؟ ممكن تخصصيها لاي حاجه على فكره، مش شرط ان انا مثلا لو رندا قالت ان الغرزه دي تعمل بيها كذا وكذا وكذا يبقى ما تعملش بيها حاجه تانية، لا بالعكس، اي غرزه كروشيه ممكن تعملي بيها اي حاجه انت حباها. وغرزتنا النهارده ممكن تستغليها كل الاستغلالات، يعني تقدري تعملي منها بلوزه، تقدري تعملي منها طاقيه، تقدري تعملي منها شنطه، تقدري تعملي منها مفروشات يعني بطانيه بيبي او بطانيه كبيره مفرش سرير، تقدري تعملي منها مخده للصالون، تقدري تعملي منها بندانه، تقدري تعملي منها ايه تاني نقول كارديجان، تقدري تعملي منها البلوفر، حاجات كتير جدا. اي حاجه ممكن تحبي تعمليها بغرزتنا النهارده هي ممكن تشتغليها بكل الاشكال، ما فيش مشكله يعني، ومش هتعترض على حاجه. طيب الغرزه رجالي او حريمي؟ الغرزه رجالي وحريمي واطفالي، يعني لكل الاجناس ولكل الاعمار، ملهاش حاجه محدده. علشان كده حبيت ان احنا ايه نشغلها مع بعض النهارده بكل بساطه وبكل سهوله. وزي ما احنا شفنا الباترون بتاعها في منتهى السهوله، وان شاء الله كمان شغلها في منتهى السهوله. هنبتدي باللون التريكواز. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. وطبعا فتره الشتاء كل سنه وانتم طيبين، اغلب الشغل بتاعنا بيكون بغرزه بالخيوط اللي هي طبعا الصوف، واغلب الخيوط اللي بتكون متوفره او كثيره الاستخدام هي الخيوط المتوسطه السمك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي الشغل بتاعنا. بسيب مسافه من الخيط والف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقه على الهواء. هدخل داخل الحلقه، هلف الخيط وهخرج منه، طرف الخيط هشده وهقفل عقده البدايه. في البدايه كده عشان نبتدي نكون مجموعه سلاسل من مضاعفات رقم 4 بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4. ارجع تاني بكرر 1 2 3 4 وهكذا، بفضل اكرر بقى لغايه ما بوصل العدد اللي انا محتاجاه. احنا كده معانا 4، نكمل 6 7 8، لا معانا 8 9 10 11 12 سوري 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27. احنا طبعا قلنا ان احنا بنعمل
مضاعفات رقم 4 بالاضافة كمان ل3 سلسلة، يعني عندنا 24 وكمان 3 يبقى 27، وهنزود كمان 3 سلاسل 1 2 3. وطبعا ده ال3 سلاسل الاخرانيين دول مش من العدد الاساسي اللي تحت، لكن دول ارتفاع غرزة العمود بلفة الاول. طيب لما بنيجي نشتغل السطر الاول اتفقنا بنسيب كام سلسلة في الباترون؟ بنسيب 4، 3 منهم العمود الاول والرابعة هي اللي انا ارتفعت منها العمود دوت، يعني بنسيب 1 2 3 4. هروح لرقم 5 وابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة. طيب لما بنشتغل الغرزة اي غرزة طبعا ايا كانت في البداية بيكون عندي سلاسل بداية، بيكون مكونة من ايه سلسلة؟ بيكون مكونة من الحلقة الخلفية الباك لوب والحلقة الامامية الفرونت لوب والمطب اللي في الخلف. لما باجي اشتغل بشتغل دايما، لو بشتغل غرزة واحدة بشتغلها في الحلقة الخلفية، لو بشتغل اكتر من غرزة باخد الحلقة الخلفية مع تاني نرجع مع المطب ايه اللي في الخلف ده. بيكون عندي حلقتين على الابرة وحلقة تحت الابرة، لكن طبعا احنا هنشتغل غرزة واحدة، اذا هنشتغل في الحلقة الخلفية في الباك لوب بس. بسيب 1 2 3 4 واروح لرقم 5 وابتدي اشتغل غرزة العمود بلفة بتاعي. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هنسيب 1 2 3 4، اروح للحلقة الخلفية اللي رقم 5 الباك لوب، الف الخيط واخرج منها اسحبه، بقى معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى معانا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من حلقتين. كده بيكون انا طبعا اشتغلت ايه ال3 سلاسل الاولانيين دول عمود، والعمود اللي احنا اشتغلناه يبقى فاضل لي كمان عمود عشان نكمل 3 اعمدة. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين وبلف مره واحده. ليه؟ لانه عمود بلفه واحده. طيب ايه الاختلاف او الفرق بينه وبين العمود بلفتين او 3 او اكثر؟ ان عدد اللفات اللي بتلفيها هي اللي بتكون طبعا جايه من مسمى العمود بتاعك. لو عمود بلفتين يبقى هلف ايه؟ مرتين. لو عمود ب3 هلف 3 مرات. لو عمود ب4 بلف 4 مرات. لكن احنا عندنا هنا مره واحده يبقى نلف مره واحده. هلف بقى الخيط وندخل في الفراغ بتاعنا، احنا ده اخر واحد اشتغلنا فيه، روح للي بعده في الباك لوب، الف الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. كده بقى معايا على الابره 3 اعمده، منهم ال3 سلاسل الاولانيين بالشكل ده بيكون معايا هم تمين عددهم 3. باخد سلسله مسافه، هسيب زيها واحده من تحت واروح للي بعدها اشتغل عمود بلف، لف الخيط، نسيب سلسله زي اللي خدناها من فوق وندخل نشتغل عمود بلف. كده 1 واللي بعدها كمان عمود 2 واللي بعدها كمان عمود، يبقوا 3. بعد ال3 باخد سلسلة مسافة، الف الخيط على الابرة وبسيب فراغ وبروح اشتغل في اللي بعده عمود 1، اللي بعدها كمان عمود 2، اللي بعدها كمان عمود، يبقوا 3. وهنفضل بقى نكرر على مسافة السطر بتاعي، باخد سلسلة واسيب سلسلة من تحت واروح اشتغل 1 2 3 عمود، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي ب3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة وهكذا. رجعت لكم تاني وانا كده في النهاية اخدت سلسلة، هسيب من تحت زيها سلسلة واروح لاخر 3 فراغات واشغل 3 عمود بلف. كده 1 2 3. كده طبعا نكون وصلنا للعدد بتاعنا اخر غرزة بشكل صحيح، اللي بيكون عندي 3 اعمدة في البداية و3 اعمدة في النهاية. طيب السطر اللي جاي بيكون طبعا بنفس اللون زي ما احنا. هنرتفع كام سلسلة يا بنات؟ 3 سلسلة، 1 2 3، وبعتبرهم عمود بلفة فوق العمود اللي هو الاخير هنا، لما نيجي نلف الشغل الناحية التانية بيكون العمود الاول بتاعي. وطبعا احنا هنا طبعا في المرحلة اللي جاية احنا تحت كنا بنشتغل على سلاسل، لكن هنا انا عندي حرف في، حرف الفي دوت بيكون فوق كل غرزة، وتحت حرف الفي بيكون في فراغ صغير. شايفين الفراغ الصغير ده اهو؟ يعني عندي الفراغ اللي ما بين الغرزتين، وعندي الفراغ الصغير اللي هو ايه تحت حرف الفي دوت اللي دايما بنشتغل فيه. لكن في غرزتنا النهاردة هنشتغل مرة تحت حرف الفي، ومرة طبعا هنشتغل في الفراغ اللي هو ما بين الغرزتين، وطبعا هنشوف دلوقتي ازاي هنشتغل الشغل ده. طيب احنا قلنا ان السطر التاني كله بيكون كله بلا استثناء غرزة عمود بلفة فوق كل فراغ. اول فراغ اللي هو دوت خلاص اشتغلت فيه ال3 سلاسل دول، هنروح بقى لتاني فراغ
بدخل تحت حرف الفي، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابره اللي هو طبعا شكل رقم السبعة ده اهو. زي ما احنا شايفين. هلف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج من حلقتين. الغرزة رقم 3 بشتغل فوقيها عمود، هيقابلني السلسلة اللي في النص دي، بشتغل من تحتها اهو عمود، ارجع الاقي ال3 اعمدة هشتغل فوقيهم 3 عمود، وهكذا فوق كل غرزة غرزة دبل كروشيه، يعني غرزة عمود بلفة واحد لغاية طبعا ما بخلص الراوند بتاعي واوصل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين عمود فوق كل غرزة، ولما بوصل للسلسلة بشتغل من تحتها عمود، بكمل لغاية ما بوصل طبعا لنهاية الراوند. وفي نهاية الراوند هرجع لكم بعد ما اخلص الراوند دوت عشان نبتدي نضيف لون جديد ونشوف السطر الجاي نشتغله مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت كل الاعمده ما عدا العمود الاخير، والعمود الاخير طبعا بنشتغله على 3 سلسله ارتفاع لانها بتكون جايه بكيرف مايل زي ما احنا شايفين. طيب احنا لما بنيجي نضيف لون جديد بنشتغله ازاي؟ بلف الخيط، بيكون عندي حلقه بلف الخيط، طبعا اللفه بتاعتي بيبقوا لفتين، هاجي هنا عندي ادي 1 2 3 سلسله ارتفاع عندي هنا اهي، بدخل فيها الف الخيط واخرج، عفوا بيكون عندي على الابره 3 حلقات، يعني احنا طبعا عندنا ال3 دول، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون اللي معايا. لو بتكملي بنفس اللون في اي شغل بتلفي الخيط وتخرجي من الحلقتين بنفس اللون، لكن لو هتضيفي لون جديد بسيب بقى اللون القديم وابتدي اخد اللون الجديد بتاعي، اجيبه اسيب منه مسافه والف بالشكل دوت حلقه على الهواء واقفله كمان عقده بدايه. انا بفضل دايما ان انا اقفله عقده بدايه عشان مهما تغسلي مهما تستخدمي الشيء اللي انت شغلاه مش هيفك معاكي، غسيل مكوى طبعا استعمال مش هيفك معاكي خالص. زي ما انت شايفه العقده دي بتكون طبعا مبرومه وبتكون معقوده كويس، ما بتفكش معاكي خالص. ممكن تاخديها طبعا من غير عقده، لكن انا افضل انك تعمليها عقده. هسحب بقى الحلقه اللي باللون الاصفر او اللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابره زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه ايه؟ زي ما اتفقنا مع بعض بيكون ارتفاعه 4 سلسله، 1 2 3 4. ال3 سلاسل الاولانيين ده عمود بلفه، والسلسله اللي بعدهم دي المسافه اللي ما بين العمود ده والمكان اللي هروح اشتغل فيه. هلف شغلي الناحيه التانية بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا مش محتاجه اخد اللون التركواز معايا، هسيبه هنا لاني هبتدي اسحبه من فوق ايه في المراحل اللي جايه تاني. اما اللي انا محتاجه ان انا اخفيها طبعا معايا هي الفتله دي الصغيره دي، هاخدها معايا في ظهر حرف ايه الفي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب احنا قلنا اول حاجه بنشتغل فيها ان احنا اشتغلنا طبعا فوق اول عمود عندي موجود، هسيب كام فراغ بعد كده؟ هسيب 2 عمود، 1 2. وهنروح نشتغل فين المره دي بقى؟ انا مش هشتغل تحت حرف الفي، هشتغل فين؟ في الفراغات اللي ما بين الاعمده. هنروح في الفراغ اللي بعد العمود رقم 2 يعني رقم 3، لان ده اول واحد، هسيب 1 2 كمان بعد منه يبقوا كده 1 2 3. بعد العمود رقم 3 انا عندي الفراغ دوت اللي ما بين العمود رقم 3 والعمود رقم 4، هروح واشتغل فيه عمود بلفه بس في الفراغ دوت. لف الخيط وهنزل من المكان دوت بقى، انا مش بشتغل في الفراغ ده الصغير، لا انا هشتغل في الفراغ اللي ما بين العمودين. هدخل هلف الخيط وهخرج واكمل العمود بلفه بتاعي بشكل طبيعي، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب دلوقتي المفروض ان انا عندي ايه؟ بصوا العمود طبعا اللي هو رقم 4، العمود دوت انا مش هشتغل عليه، هنزل اشتغل فين؟ شايفين السلسله اللي تحت دي؟ هنزل اشتغل السلسله اللي تحت دي، العمود بتاعي من عند السلسله دي. ازاي يا رندا؟ هلف الخيط وانزل اشتغل بقى عمود ساقط، ما بشتغلش في الفراغ دوت ولا كمان في الفراغين اللي ما بين العمودين. هاجي بقى تحت السلسله هنا، هدخل من تحت خالص ومن ورا هلف الخيط واسحبه واشد لفوق لغايه ما اوصل طبعا لارتفاع الغرزه بتاعي، والف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. شايفين العمود الساقط بتاعي نزل للمكان اللي هو عند ايه؟ السلسله. وطبعا احنا اشتغلنا على المكان ده قبل كده، بس احنا بنشتغل مره عليه عمود ومره بنشتغل عليه العمود اللي هو الساقط اللي هو دروب ستيتش اللي بيكون فوق العمود اللي تحت. هاجي بقى دلوقتي احنا طبعا العمود اللي تحت اللي وراه دوت ما اشتغلناش عليه ومش هشتغل عليه لان انا كده كده اشتغلت في الفراغ اللي تحته.
هروح بقى للفراغ اللي هو بعد العمود، يعني العمود رقم 4 هنا سيبناه، الفراغ اللي ما بين العمود رقم 4 ورقم 5 بدخل واشتغل من تحت هنا، من تحت حرف الفي، بس مش تحت حرف الفي على طول الفراغ ده، لا، الفراغ الكبير اللي في النص ده، هدخل واشتغل غرزة عمود بلفة عادي بالشكل ده. شايفين بقى شكل الغرزة بتاعتي بدأ يبان شكله حلو قد ايه؟ غرزة من الغرز الجميلة جدا المميزة. طيب بعد كده بعمل ايه؟ باخد سلسلة مسافة وهعد من تحت كام؟ هنعد من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بكرر بقى ايه الفراغ اللي هو مش رقم 4، يعني عندنا عمود 2 3، الفراغ بقى اللي بعد رقم 3 هروح اشتغل فيه عمود بلفة عادي. هرجع مكان العمود اللي بعده اهو، العمود ده اللي بعده مش هشتغل عليه، هنزل اشتغل من تحته عند السلسلة اللي تحت دي خالص، هلف الخيط واعمل عمود ساقط، انزل لتحت هنا مكان السلسلة، من ورا الف الخيط واسحب، اشد لغايه فوق لغايه ما اوصل طبعا للارتفاع بتاعي اللي انا محتاجاه، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع الف الخيط واخرج من حلقتين. هيقابلني بقى دلوقتي احنا طبعا سيبنا العمود دوت، هنروح للفراغ اللي بعد العمود اللي سيبناه ده، هشتغل ما بين الفراغ ده والعمود ده والعمود ده، في الفراغ ده هنشتغل كمان عمود عادي. شايفين؟ كل طبعا ما هنزود عدد الالوان وكل ما هنرتفع بشكل طبعا اكبر، شكل الغرزة بتاعتنا بيكون احلى. سلسلة مسافة ونسيب 1 2 3، اروح للفراغ اللي بعد رقم 3 اهو هنا اهو، وبشتغل عمود ولف عادي، ارجع العمود اللي بعده اهو وبفصله لكم عشان تشوفوه. العمود ده مش هشتغل عليه ولا تحت حرف الفي ولا على العمود نفسه، لكن بنزل اشتغل من تحته مكان السلسلة اللي تحت دي دروب ستيتش عمود ساقط بالشكل ده. والعمود الساقط يعني يختلف عن العمود العادي بانك بتنزلي بس ايه بشكل اكبر شويه، بتشد الخيط معاكي بتمطيه لغايه ما توصلي طبعا لطول العمود زي ما انت شايفه. بعد كده هلف الخيط والعمود اللي سيبناه اهو بروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود عادي، سلسله، وهكذا بقى بفضل اكرر لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند بنفس الطريقه. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص وصلت لنهايه الراوند بتاعي. اشتغلت في الفراغ الاخير غرزه عمود بلفه، هرتفع 1 2 3 سلسله وبعتبرهم عمود بلفه، وبلف شغل الناحيه التانية، وفوق كل فراغ هيقابلني بشتغل غرزه عمود بلفه واحد. طبعا اول فراغ اشتغلنا فوقيه 3 سلاسل، هروح للفراغ اللي فوق السلسله اشتغل عمود، بعد كده هيقابلني 3 عمود بشتغل فوق كل عمود منهم عمود، بس هنا بقى السطر ده بنشتغل تحت حرف الفي بشكل ايه طبيعي زي ما اتفقنا مع بعض. في مرحله بنشتغل فيها طبعا ما بين الاعمده، وفي مرحله بنشتغل فيها تحت حرف الفي. كده اشتغلنا 3 سلاسل، بعد كده عمود فوق السلسله وعمودين والعمود الثالث اهو. هنرجع نشتغل فوق السلسلة عمود، وطبعا مكان السلسلة دوت هو اللي بيكون دايما هو مكان العمود الساقط بتاعنا. هرجع 3 عمود نشتغل فوقيهم 3 عمود، 1 2 3 فوق السلسلة عمود 1، وهكذا 1 2 3 وفوق السلسلة 1 1 2 3 فوق السلسلة عمود، لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي بغرزة عمود بلفة فوق كل الغرز اللي بتقابلني. رجعت لكم تاني وكده خلصت السطر بتاعي ما عدا اخر عمود عشان نغير فيه اللون مع بعض. طبعا انا اشتغلت دول كانوا 4 سلاسل، اشتغلت فوق السلسلة اللي هي رقم 4 عمود، وهلف الخيط وهاجي عند ثالث سلسلة ارتفاع واشتغل عمود بس هغير فيه اللون بتاعي. كده لفينا الخيط وخرجنا، بقى مع 3 حلقات نلف الخيط ونخرج من حلقتين، اخر حلقتين هسيب بقى اللون اللي انا مش عايزاه وهاخد اللون الجديد. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بالشكل دوت، ممكن نسحبها كده زي ما قلنا او ممكن نقفلها عقدة بداية واسحبها من الحلقتين اللي عندي على الابرة. نبتدي نشتغل كام سلسلة يا بنات؟ 3 سلسلة، 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي بالشكل ده اهو. هاخد معايا بس ايه طرف الخيط البينك ده في ظهر حرف الفي،
طيب احنا عندنا دلوقتي اول فراغ خلاص اشتغلنا ايه فوقيه زي ما احنا شايفين. طيب احنا عندنا تحت المفروض اول حاجة بتقابلنا من تحت خالص بقى هنا اللي هي سلسلة، هنروح نشتغل فيها ايه؟ هنشتغل فيها دروب ستيتش. نلف الخيط وننزل تحت خالص كده عند السلسلة دي اهو، بس نظبط بس الزوم. ونخلص العمود بتاعها. بعد ما خلصناها هنروح نشتغل فين؟ شايفين العمود بقى احنا عندنا هنا ايه؟ طبعا المكان الاولاني العمود ده اللي هو رقم 2، هلف الخيط ومن بعد رقم 2 هدخل في الفراغ دوت هنا واشتغل غرزة عمود بلفة عادي. يبقى احنا ايه بدأنا ايه الشغل بتاعنا زي ما احنا شايفين، سلسلة مسافة وبنعد كام؟ خلاص بنبتدي نكرر بقى، بعد 1 2 3 والفراغ اللي بعد رقم 3 اهو بدخل من تحته اشتغل غرزة بالعمود بلفة عادي، ارجع الف الخيط من تحت هنا بقى ايه العمود دوت ما بشتغلش عليه، بنزل من تحته هنا بدخل وبشتغل دروب ستيتش عمود ساقط، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. طبعا العمود ده اللي احنا اشتغلنا مكانه هسيبه واروح للفراغ اللي بعده، ما بين العمودين دول هشتغل عمود بلفة عادي، سلسلة، نسيب كام؟ ده الفراغ اللي انا اشتغلت فيه الاخير، هعد من بعد 1 2 3 وهروح بقى للفراغ اللي بعده دوت ما بين رقم 3 و4 بشتغل عمود بلفة عادي، هيقابلني السلسلة من تحت، هنزل طبعا هسيب العمود اللي فوق دوت وانزل من تحته اشتغل عمود بلفة ساقط، العمود اللي سيبناه اهو من بعده هشتغل عمود بلفة عادي وسلسلة، وهكذا بفضل بقى اكمل لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. والسطر اللي جاي هيكون كله بغرزة العمود بلفة، والسطور اللي جاية كلها بتكون تكرار بقى للكام سطر اللي احنا اشتغلناهم دول مع بعض زي ما احنا شايفين. وغرزة سهلة جدا وبسيطة بندخل فيها مجموعة الوان، تقدري تعملي منها كوفية بسيطة كده بتكون حلوة جدا وتستخدمي فيها بقايا الخيوط، تقدري تعملي منها طاقية بيبي، بطانية بيبي، تقدري تعملي منها بلوفر، بلوزة، حاجات حلوة كتير جدا ممكن تستغليها في غرزتنا النهاردة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، غرزة قدم الطائر. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم، وطبعا لو عجبكم الفيديو اتمنى ان انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد مع رندا او كروشيه مع رندا، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.